عندي ذكرى، الذكرى انا ملي كنت كنغنيها غادي نقولها لك ديريكت. الا تلاحظوا، الا كتلاحظوا في التالي تاع الاغنيه كنت كنبكي. واه كنت كنبكي. السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم معنا حلقة مع الفنان الرائع اللي المسقط ديالو من وجدة، رامي لاباش. مرحبا بك معنا. مرحبا، شكرا وشكرا للطاقم معا. هذه فرصه تحت لي لا دوزيام فوا معكم، وكنشكركم بزاف على هذه الاستضافه. ميرسي. اسم الشهرة اللي كنعرفوه رامي لاباش، شنو الاسم الحقيقي ديالك؟ الاسم الحقيقي كما كنت ذكرت، انا سميتي حسيني محمد، و ورامي لاباش يعني الاسم الفني اللي معروف به يعني على الساحه الفنيه. شنو هما الالوان الغنائية اللي كتغنيها والانماط اللي كتغنيها؟ انا شنو غادي نقول لك، الانماط والالوان، ان كاع الموسيقى العالميه اللي تعجبني واللي كنقدر نغنيها كنغنيها هكذا داير. كنبغي بزاف الالوان، وكنبغي يعني بحال اللي بيني وبين نفسي كندير تحدي. يعني اي حاجه كانت تركيه ولا ايرانيه ولا كرديه ولا الاسبانيول، فرونسي، اونغلي، اللغات العربيه كاملين، يعني اللهجات كاملين كيعجبني نغنيهم وبطريقتهم. علاش ما حاولتيش تغني انماط غنائية اخرى من غير راي؟ لا، انا كنغني الراي، ولكن لان بصفتي ساكن في وجده وزدت في وجده، يعني المنطقه الشرقيه كتكون فيها غالبا كيكون فيها الراي. يعني احنا تربينا على الراي وعلى الرقاده وعلى يعني كيما نقولوا العلاوي. هذا الفن اللي كيكون في المنطقه الشرقيه دائما، يعني تلقاهم من ناظور، يعني من ناظور ولا من الحسيمه حتى الوجده كاين هذا النوع نتاع الرقاده. دونك حنا بدينا هكذاك وبدينا في الراي، ولكن من بعد افيك لاج والكبر بديت نسمع الشرقي ونسمع الخليجي ونسمع هذه، وبقى كيعجبني، يعني بقيت كنتعلمه. لهذا يعجبوني كاع الانواع. انا يعجبني كاع البحر نتاع الموسيقى تعجبني. كنشوفوك مستقر في هولندا، علاش ما حاولتيش تفكر تستقر في المغرب؟ وانا كيفي كي كاع الناس اللي هاجرت في الصغر، و انا مشيت مزوج، يعني ما مشيتش. و... ودابا عندي الولد ديالي تما ان شاء الله يكبر، ومن يدير المستقبل ديالو راه باينه. احنا من كنكبروا كنرجعوا لبلادنا، ولكن مهما كان راني كنرجع كل عام كنرجع لارض الوطن، ونشوف خوتي والاخواتات ديالي والعائله وكل شيء. يعني ما هذا دائما راني في المغرب، سواء كنت في هولندا ولا المغرب ما كننساش، عمره ما نسيته. شكون اللي كتب لك كلمات يا حسرة؟ يا حسره انا اللي كتبتها، كلمات والالحان ديالي، والموزع كان بكر عاكف، هو اللي خدمها معايا في بروكسل. شكون المطربين المفضلين عندك سواء محليا او وطنيا؟ كاين بزاف، انا خفت نذكر الاقليه والاكثريه يبقى خاطرهم. كاينين بزاف يعني الاصدقاء ديالي اللي كنبغيهم. فنانه، واش نبدا من وجده او لا نبدا على صعيد المغرب؟ بون، كاين دوزي، كاين السرحاني، كاينين بزاف هذول يعني مشهورين تقريبا. كاين سعد المجرد، كاين السي محمد زياد، كاين حاتم عمور، كاين سعد المجرد. هذو اسماء يعني كبار، وكنبغي اي مغني يعني اللي كيعرفني وكنوجه له، يعني يسمح لي لما ذكرتش الاسماء، لان الا غادي نذكر اللائحه راه ما غادي نوقف يمكن حتى الغدا. كل شيء نبغيهم وكل شيء نحترمهم، وكاع على راسي كل شيء عزاز علي. واش فقدتي شي حد عزيز عليك بسبب كورونا؟ لا، لا الحمد لله، لا لا، ولكن يعني من العائله ولا ما الحمد لله ما كاينش، ولكن الناس اللي نعرفهم يعني شي 3 ولا 4 تاسفت بزاف، يعني ماتوا. كاين اللي مات في لاج صغير، وكاين اللي يعني نعرفهم بحال العائله تقريبا. هذوك الله يرحمهم برحمه الله، هذا ما نقول. ممكن تعاود لينا القصه ديال النهار اللي سمع الشاب خالد الصوت ديالك؟ الشاب خالد، وي الشاب خالد سمع الصوت ديالي،
ويعني ضحك. قالوا ما هو هذا راه يعني قرب لي شويه لافوا، خصني نشكي به. يعني انا هذا الشيء اللي سمعته والله اعلم. ولكن خالد نعرفه شخصيا، يعني صديق والله عمرها سلعه ويبقى دائما الاستاذ ديالنا اللي بدينا احنا به المدرسه. واي واحد من المغنيين والفنانين الجزائريين اللي كان نقدم لهم حتى هما يعني من هذا المنبر التحيه. وكاع صحابي وكاع يحترموني وكاع نبغيهم. قلت لك يعني بدينا بالنيفو نتاع يعني بخالد بالاغاني ديالو، كانت مشهوره في ديك في السنوات نتاع الثمانينات، يعني 86 87. كنا كنغنيو الاغاني ديالو والحمد لله. يعني داك الشيء داز مزيان وحنا عاد كنسمعوا له وعاد كنتعلموا. شنو رايك في صوت السعد المجرد؟ سعد المجرد صديقي، تا هو صاحبي، وخدمنا انا وياه في هولندا شي سهرات. دونك سبحان الله ذاك الانسان ربي زعما وفقه. يعني واش غادي نقولوا، واش فرمش عين او لا، يعني تا هو اجتهد وعنده لونتوراج ديالو وعنده الفنانه اللي كيخدم معاهم بحال جلال الحمداوي اللي نقدموا له تا هو التحيه. موزع تبارك الله هذاك عالمي والعالم العربي كاع يستعرف به. يعني عنده توزيعات زوينين وموسيقى زينه وكلام زين. يعني الاغلبيه كان جلال كيكتب له وشوفي المعلم يعني راه واصل اكثر من 800 مليون فيو. هذا الشيء راه تبارك الله زعما. والله يعاون اي واحد والله ينجحه دائما. شنو كتعني لك اغنيه نامي امي وباش كتفكرك؟ هذيك نامي امي، هذيك خص الانسان يعرف المعنى ديالها. هذيك المعنى انا درتو نتاع الهجره السريه. يعني الانسان من اللي كيكون عنده طموح انه يخرج من البلاد وكيمشي في واحد السن صغير ويمشي لاوروبا او لا نقولوا احنا المهم خارج ارض الوطن، يعني يتغرب وكيجلس بزاف سنوات عديده ما يرجعش. يعني درت انا واحد القصه ان الانسان كيكبر في اوروبا وما كيرجعش للبلاد حتى يعني ربي يسهل له ويدير له ورق وما كيرجعش للمغرب حتى يرجع في اللحظه الاخيره ان يقولوا له الام ديالك راها مريضه بزاف خصها تشوفك ولا. ومين يرجع يلقى الام ديالو توفات. هذا هو يعني اغنيه مؤثره كثير. عندك شي ذكرى على هذه الاغنيه؟ عندي الذكرى انا ملي كنت كنغنيها غادي نقولها لك ديريكت. الا تلاحظوا في التالي تاع الاغنيه كنت كنبكي. كنت كنبكي. شنو سبب الدموع ديالك؟ الوالده الله يرحمها. دموعك غاليه علينا كاملين بينا. ممكن تعاود لنا عليها شي حاجه؟ لا كنت كنبكي علاش كانت مريض. ما غاديش نقدر نهضر. كانت مسكينه مريضه بزاف. وديك السنوات كنت كندوز الكليب وكنرجع. يعني كنرجع للمغرب وكنجلس معاها ونمشي نخدم ونولي. ايوا وما لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يرحمها برحمه الله ورحم كاع. الله يرحمها ويوسع عليها. كلمه اخيره للمشاهدين مع ان تيفي. كلمه اخيره كنشكر طاقم معن تيفي واللي تحت لي فرصه ثانيه انني نعبر على الشعور ديالي. وكنقول دائما للجمهور بكم اللي كنوصلوا وبكم اللي بالمساعده ديالكم اللي يعني كتشرفنا وتكبر بينا. وتبارك الله عليكم وبقاو معنا معا، نبقاو دائما معا ان شاء الله. وهذه الحلقه ديال اليوم كانت مع الفنان الرائع رامي لاباش. كنشكروك، شكرا على حسن الاستقبال.